السلام عليكم. انا رجعت لكم من جديد، غنصيب بيتزا صغيره. غنقدم لكم المقادير. عندي هنا ربعه ديال الكفته، عندي هنا نص كيلو ديال المطيشه طحنتها، عندي هنا نص كيلو ديال الفرماج موتزاريلا والاخر يعني طحنتهم بجوج، عندي هنايا ربعه ديال الزيتون مخلط كحل وابيض، عندي هنايا الزعتر، عندي هنايا الفلفله حمراء، عندي هنا العطريه اللي غندير في المطيشه، عندي هنا الثومه، هنا اليازير، هنا سكينجبير نص معلقه نص معلقه، هنا الملحة نص معلقه، هنا الزعتر نص معلقه، هنا الكمون نص معلقه، هنا الفلفله حمراء نص معلقه، هنا الحبق نص معلقه. دابا غادي نخلط المقادير. غادي ندير هنايا العطريه، غادي نمشي نطيبوهم. هنا مطيشه، هنا نص كيلو ديال المطيش غادي نديروها طيب. عندي هنايا ربعه ديال الفورص وربعه ديال الفينو، عندي هنايا معلقه ديال الخميره، ديروا معلقه ولا معلقه ونص، عندي هنايا معلقه ديال الملحة، عندي هنا الماء غادي نخلطوه. هنا خوينا الطحين، غنديروا الخميره، غنديروا الملحة، غنديروا الزعتر معلقه، غنديروا هنايا 200 غرام ديال الزبدة، نص كاس ديال الزيت فيه بلدي، نص كاس الزيت بلدي. غادي نخلطوهم هكا مزيان، غادي نعلكوهم مزيان هكا تنخلطو مزيان. عندي نص لتر د الماء دافي، غادي نخلطها وغنعلكها مزيان وغنرجع لكم. مع العجينة ديالنا خمرات، ها هي طلعات مزيان. ها نتوما دابا غادي نديرو الطحين وغادي ندلكوها. خامره مزيان ومرخوفه، ها نتوما خصها تكون مرخوفه بزاف، مرخوفه. دابا غناخدو القطاعه، هي زليفه غنقطعو بها. ناخدو التفصيل تكون بالفرشيط بحال هكا. باش ما يتنفخوا لنا. غادا ناخدو لاصوص، غنعمرو لاصوص طيبناه. طيبناه. غادي ناخدو الكفتة، غناخدو الزيتون، كاين كحل وخضر، غناخد الفلفله حمراء ها هي ولا خضراء اللي كانت عندكم ديروها، كتعطي مذاق. هنا الفرماج الاحمر والموتزاريلا. المهم غنعمرو كلشي وغنديهم للفرن نطيبوهم ونرجعوا لكم. كما حنا نديرهم في الفران نخليهم يطيبوا، ملي يطيبوا عاد نخرجوهم. المهم هاد البيتزا ديالنا وجدات، شوفوا كيف جات واعرة. كنتمنى تجربوها ودعموني في القناة وشكرا بزاف. وها نتوما شوفوا كيف تيا، شوفوها، شوف شوف شوفوا كي دايرة، شوف شوف شوفوا كي دايرة، شوف. شوف كي داير، فتية بزاف.